Hi guys, welcome back to Quantum Leap YouTube channel. هذا الفيديو رح يكون عفوي أكتر، رح أخذكم معي على Quantum Leap عشان نشوف إيش بيعملوا بهذا اليوم. يلا معي. ما حيحسوا إني أنا داخلة عليهم كبسية، بس أنا مش داخلة كبسية. Hi، إيش عم تعملي؟ No free brand deals. اسمي. Hi، ايش عم تعملي؟ برتب حصص. هيك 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 الشغل، مش هيك هيك. Multitask. Multitask. اشوف الله multitasking، يعني اهم شيء انه المدير يشوف انه هي قاعدة على اللابتوب. بمزح معكم، free brand deals. يلا نعطيه لل manager. Hi، شو جبت لك معي؟ يا الله ما احسنك. صحتين. بنوزع شيبس. كيف بس؟ هذا الاكل من هون لبكرة. Bye. هلا بدنا ندخل على الحصة نسألهم كيف الحصة. Hi، كيفكم؟ Good، انت كيفك؟ الحمد لله. ايش عم تاخذوا؟ عم ناخذ math. كيف الحصة؟ الحمد لله. Good؟ All good. تمام تمام؟ Yes. Thank you. Sorry عم بقطعكم. Bye. Bye. Okay. Hi، احكي hi ل Quantum Leap YouTube channel. Hi Quantum Leap. Bye. Hi hi بتطلع من كل محل، ما بعرف كيف، يعني كل ما الف بلاقيها في وجهي، يعني نفسي افهم كيف. احكي لي ايش بدك؟ Hi. ComGov. Language. ايش اسمه؟ ComGov. ComGov. ComGov guys. Anything you want يكون through me. ما عندي مشكلة. Bring the balance. Fine, that's it. See you on Saturday. حاولي خذي notes please من أحسن. Okay, I'll ask you to something. Okay. Bye. See you. تعالوا معي نعمل ال signature drink تبعنا، اسمه Black Magic. طبعا اول اشي احنا ما جهزنا، هذا هو جاهز هيك، ما عليكم انت، بس نلبس ال gloves علشان ما بعرف، هم بس حفظوني اني انا لبست gloves، فيعني حافظ بس مش فاهم من قلة التعليم. طبعا احنا بنموت واحنا بنطلع الثلج، فيعني زبطت من أول مرة. زبطت من اول مرة. ياسمين ممكن ما تتدخلي بال vlog تبعي لو سمحتي؟ ايش فتافيت؟ فتافيت الحياة. فتافيت. طب احنا عم نصور فيديو، مو ضروري نعمل اعلان لناس ثانيين. Okay blur. Okay طبعا ال drink مع هذا ال secret ingredient. هذا secret ingredient. Okay هذا احنا عملناه كمان، هم اصلا سرقوه منا. هسه بفرجيكم. No free brand deals، بس انتم اكيد عرفتوه، يعني ازرق وسكني واشياء مختلفة. هذا احنا عملناه بس هم سرقوه منا. شوف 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 شوف. This is what makes it black. صح؟ This sounded so racist. مش مشكلة، هي نيتها صافية. ترى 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 كثير اشياء ما حتنزل مبدئيا، بس ما هلا عم بياخذوا امتحان، خلينا نوطي صوتنا. هلا هو بس يتحرك بصير لونه اسود، بس انتوا يعني لا يغركم طلعوا. على فكرة انتوا يعني هو الشكل حلو okay، بس هو كثير زاكي. Yeah. Don't try this at home kids. المفروض انه هلا جود تيجي. الساعة قد صارت يا ديالا؟ 4:15. هي سبحان الله، متأخرة ربع ساعة عن شغلك. ولا عمري تأخرت. ولا عمري. ليش بتكذب يا وليد؟ ما بتعرف انه حرام وعيب ومش من الاداب. ايه شو اللي بايدك هاد؟ شوفي. الله، شوفي ما احلاها، وشوفي ايش تعمل، تحفظ لك الحرارة وحركات وهيك. الله، هذا اسمي يعني مش انه احنا سامحناك علشان انك تاخرتي. لا عملت لكم دعاية باللوجو واشياء وهيك. لازم لازم. بس انه تاخرتي ربع ساعة، هذا كله عادي حبيبتي. كله مصور. عادي بقدر اتاخر قد ما بدي. صح؟ وقت النوم. Cut. كمان فوق ما بتتاخري تليفونك برن. ليليان ليليان برجع لها، خلص برجع لها. عادي ردي عليها، يعني الشغل شغل. حاضر. الشغل شغل. الو. Hey guys, let's take you كمان لفة بال center. Anonymous. يا center يا center يا بتوع المدارس. يا متعلمة بتاعت المدارس. هو اللي مش هو. بس أهلي ما علموني، ما حطوني في مدرسة. مش إني درست هون وخلصت هون جبت معدل من هون. ما عم بحاول أعمل دعاية لنا يعني، بس okay guys بدنا نفرجيكم ايش في عنا بال center، اشياء interesting. Okay عنا هدول water bottles، هلا بفرجيكم اياهم. هاي بتحفظ الحرارة، وغير هيك انه بتعطيك قد ايه درجة حرارة المطرة. عندكم ال notebook، في عندكم طلع قد ايه cute، فيهم sticky notes، highlighters، papers، كل اشي. وفي عندكم our quantum pen. اسمعوا بس يخلصوا الاقلام اللي عندنا، مش تستخدموا هدول. لا هدول بس للناس. اشتري اذا بدك تستخدمي. بدك تشتري هاي؟ 100 ليرة. حسابي. دوري دوري واعملي وسوي و schedule. ثلاجات ذاك اليوم. ثلاجات. اسمك جود ثلاجات. غسالات، ثلاجات، كنبيات، صوبات، عتيقة للبيت. ايش بتاكلي؟ صح تعالوا افرجيكم الكوكيز اللي عندنا كثير زاكين. Okay عندنا كوكيز صراحة كثير زاكين، لازم تجربوهم. خلصت ال cookie؟ بس كثير زاكي. Okay صحتك. كثير زاكي على قلبك. Okay guys هيك بنكون خلصنا ال vlog، عملنا اشي جديد، اشي fun، اشي مختلف عن دايما. ان شاء الله تكونوا حبيتوه، واذا حبيتوه لا تنسوا تعطونا like، share و subscribe، وان شاء الله بنشوفكم بفيديو جديد. Bye.